السلام عليكم ورحمة الله. اهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده هوريكم الانتريه بعد ما شطبناه. الانتريه ده كنت مصوراه من قبل وقلت لكم هوريكم شكله بعد التعديل. الحقيقة كنت عايزة اصور واحنا شغالين فيه بس الوقت ما سمحلناش، فده شكله بعد التعديل. هتشوفوا صورة للانتريه قبل التعديل بتاعه. شكله اتغير 180 درجة. الظهر بتاعه كان عالي حوالي 30 سنتي. الدراعات كانت جاية بدوران كده، كان شكله مختلف تماما عن الشكل اللي انتوا شايفينه دوت. فتم تعديل النجارة. الظهر قصر والدراعات بقت مربعة، طبعا تزود له خشب عشان يديني الشكل اللي احنا شايفينه ده. انا عندي هنا القاعدة ثابتة، الظهر كمان ثابت، والدراعات مربعة زي ما انتوا شايفين. اللي انتوا شايفينه في القاعدة وفي الظهر دوت ده تشريح في السفنج، وبيتعمل فيليتو في القماش وبيتقلب على الظهر وبيتشد الفيليتو دوت، وبيدخل داخل التشريح اللي في السفنج او الجرح اللي في السفنج عشان يديني التشيش دوت او الشكل اللي هو دوت المقسوم ده. يعني عندي الظهر كأنه مقسوم قطعتين، والقاعدة كمان كأنها مقسومة قطعتين في الكنبة الكبيرة وفي الكنبة الصغيرة. السفنجات عندي هنا عندي سفنج كثافة 40 محطوط في الظهر وفي الدراعات، وعندي سفنج هايبر محطوط للقعدة. ان العميل هنا ما كانش عايز سفنج مضغوط، كان عايز السفنج الهايبر، فحطينا له السفنج الهايبر. وزي ما انتم شايفين الشكل طالع معانا بسم الله ما شاء الله، حاجة كده محترمة. القماش عندنا هنا قماش كتان، اللون اللي انتوا شايفينه اللون الزيتي دوت. طبعا الكتانات بتبقى من احسن الاقمشة اللي موجودة في الأسواق، لأن هي بتبقى شكلها شيك جدا، وكمان في نفس الوقت بتبقى القماشة جامدة محملة، مش القماش اللي بيملع من بعضه ولا الكلام ده كله. بس ده كان الفيديو بتاعنا. متنسوناش لايك وشير واشتراك في القناة، والسلام عليكم ورحمة الله.